تيرا عنتر يحيى وماركا البوت ودانا للمونديال بصح في السودان ماشي في السطاد تاع البلاد. عنتر يحيى اللي قبل باش نديروا معاه لقاء صحفي في الشومبرا تاعو في لوتيل، ما كنتش وحدي، كان معايا كريم ايت عثمان اللي كنت بزاف فور عليه. ولا لا عنتر؟ كريم زياد يلعب كرة من هنا تسيبها هايله قولوا لي شكون اللي ما يشفاش على هذا الماتش اللي بكى كاع الجزائريين واللي خلانا ندخلوا لكأس العالم من باب الكبير بعد 24 سنة من الغياب. عنتر يحيى اللي كان في الجزائر يصور في ومضاء شهرية، استغلينا معه الفرصة وطلبنا منه باش يدير معنا انترفيو مع صحفي محترف كبير. يا اخي راك قابل عنتر؟ إذا مساء الخير، أهلا مرحبا بكم. وطبعا سيرافقني في تنشيط هذا الحوار زميلي حكيم زلوم الذي يحب كثيرا أيضا عنتر يحيى ولديه كلام سيقول عن عنتر يحيى. نعم زميلي كريم، هو الذي تهفو له الأفئدة، تشرئب له الأعناق وتخفق له القلوب في صراع. يشبه في قوته وبؤسه عنتر بن شداد العبسي. عنتر بن شداد أو عنتر يحيى إنه لا يقذف كثيرا بل يدافع كجندي في ساحات الوغى، ولكنه حين يقذف فهي الصواريخ التي تصب مكائن الشيطان. هو الذي قال له أبوه يوما: كر فأنت حر يا عنتر. كيف يرى عنتر هذه المقدمة الرائعة؟ كوبي حكيم بالعقل شوية، خلينا من العربية هذه الفصحى بزاف، نقص شوية. هاو ديفيسيل مو باش ريبوندالك. سي بون؟ ماشي حبط النيفو بزاف عبالك وقف وحبس وبدا يستوجع. سي بون حكيم؟ نعطون نيفو. سي بون حبط النيفو لا دبر راسك باسكو لازم شوية باش يقدر يريبوندي ويفهم. جو سي فهمت فيها بزاف في الكلام، صح فهمت فيها بزاف الحوايج، بس حاجات شوية. هو شكرك بزاف على كل لا فهمتها صح وكثر خيرك. اوكي سي بون، نعاودو نبداو. حكيم ربي يحفظك بالعقل شويه ترجع حبط نيفو كيما تحب، شويه ترجع شويه سهل المهمه. اذا نعيد ونبدا. عنتر ولدت يوم الاحد 21 مارس 1982. نعم 82 على الساعه 11:35 دقيقه في السنه التي شاركت فيها الجزائر في اول مونديال لها في إسبانيا، ملحمة خيخون. ليست صدفة سيداتي سادتي، التاريخ يعيد نفسه مع هذا العنتر الذي أهل الجزائر إلى مونديال جنوب إفريقيا عبر بوابة اسمها أومديرمان، والفاهم يفهم. الآن نتكلم معك بالدارجة. ولد عنتر يحيى ببلفور. نعم بلفور الواقعة في مقاطعة الحراش في الجزائر العاصمة، أين ترعرع وكبر وتعلم كرة كوب. حبس حكيم بلفور انا ما حبش كاع بلفور في الحراش. بلفور في الحراش وليدات في مقاطعة الحراش ميلوز يا حاكم وراك رايح هذا وما تحبش وصدمت هكذاك. حكيم سي با بوسيبل في العقل وانت كي بوسيبل بالعقل سي با بوسيبل. سي با بوسيبل حاكم بالعقل. صح انت قلت بلفور، انت قلت الحراش. كاين ان كارتيه هنا في الجزائر اسمه بلفور، انا على بالي بلفور تاع الحراش، ما على باليش بلفور في فرنسا. سي بون بالعقل ليش عندي تراك؟ لا خويا نورمال ولا تراك هاي كاميرا شوف حاجة
الاسئله بدات تقساح. كريم ايت عثمان بدا يغير مني. عنتر يحيى غمز لي كان لازم عليا التم نهبط النيفو. عنتر يحيى واش رايك كي كنت صغير؟ انا حبيت نفهمك باش نسهل لك يعني عنتر يحيى كي كان دراري يعني كي كاع كنا دراري على كل حال، هل ترى كان يعرف باللي رايح يرجع نجم؟ لا ما نظنش باللي طفل صغير يكون عنده تكون عنده حاجه في راسه ينام بها، بصح ما يكونش عم باله بلي يوصل نهار للدرجه هذه. انا حتى ال10 سنين ما كنتش حاط خلاها الكره انا في راسي. الهدف اللي سجلتوه في ام درمان سجلتوه وانت مصاب، فوزيتي اون بليسور. يا هل ترى لازم علينا باش نتبليساو كاع باش نماركيو اي سورتو لافون سونتر تاعنا اللي هو غزال اللي مطمور اللي يلعبوا اون بوينت، لازم يتبليساو باش يماركيو ولا كيفاه؟ اللاعبين اللي يلعبوا كيما غزال كيما مطمور لاعبين اللي يخدموا بزاف للفريق ويجريوا بزاف، ولاعب اللي يخدم بزاف كيما غزال هما لاعبين اللي يحوسوا عليهم بزاف في اوروبا. لاعب هكا اتاكون اللي يخدم هيك للفريق ويخدم الطريق من بعد للاعبين الاخرين. ما فهمتش السؤال ديالو، خذ لك نخليها تبسط شويه. قالك انت يعني كنت مصاب وسجلت، هل الاصابه هذيك عندها علاقه باش سجلت القلب يعني باش تسجل؟ انا حسيت باسكو كيما ما سجلوش بغيت يعني انا قلت بالك كي تبليساو يسجلوا. نو كوبي دقيقه لانفورماسيون هذا شوفها. الناس كل تخمم هيك، الناس كل تخمم هيك بزاف اللي يخمموا مش لا بزاف اللي يخمموا هيك. بس انا تبليسيت انا ديبي نوفمبر بعد ما لعبتش خلاه ما اونطرينيتش حتى لافي تاع مصر. لو بروميير ماتش لعبته في مصر سون بروبليم. خلاص كتفضل. اسمح لي باسكو انت اللي جبتها له بهذيك الفصحى هذيك كله ديريكتومون انت كنت بريسي وماركيت وجبتها له المصابين ما المصابين الدنيا تلفت له. هاي كاميرا في اول تصريح لك للتلفزيون الجزائري اشو قلت بلادنا بلاد الرجال، صح ما خفتش نساي زعفو. وعلا عم بالنا باللي في التاريخ تاعنا النساء لعبوا دور كبير في لا ليبرتي تاع البلاد تاعنا. ما كانش كلام اللي يضر النساء، ولا كل واحد عم باله بالبلاصه اللي عنده وبالبلاصه اللي يحكم في التاريخ تاع الجزائر، وما كانتش كلمه اللي بتضر واحد ولا واحد اخر. انا كصحفي محترف لاحظت لا كومبليسيتي اللي بينك وبين زياني في اللعب. لاحظت باللي باسي لك بزاف، ماشي على خاطر نسيبك. جو بونس با، هذه ماهيش حاجه، هذه كوبي. انت شاطر ماشي انني حاب اسئله حصريه. ديجا سي با لو ميم بوست نتا واش باك سي عبد الله باسيلو. انا كي شتي باسيلو انا قلت له يتفاهموا عندهم 2004 حتى يتفاهموا صح، بس كاين حوايج اللي يقعدوا. الان اعزائي المشاهدين نصل الى الركن المهم جدا وهو الركن الاخير اللي عندي. موا جو دي توا تو دي. انا نقول يحيى عنتر يتمنى يعيش في الجزائر، انت واش تقول؟ نقول نتمنى نعيش في الجزائر ان شاء الله. انا نقول لا ليغ دي شامبيون تاع البطوله الوطنيه الجزائريه ما راهيش في المستوى. عنتر واش يقول؟ نقول باللي عندنا خدمه بزاف باش نقويو اللاعبين تاعنا في البطوله. السؤال الثالث انا نقول زوالي وفحل نموت وما نحملش الدله. عنتر واش يقول؟ تربينا كيما هكا وتقعد طول التخمام يقعد دائما هكا.
نروح الآن كريم للسؤال الرابع والمهم جدا جدا جدا، وماذا به الجمهور العريض لو يشوف فينا يهمه بزاف هذا السؤال. عنتر يحيى، وش هو لونك المفضل؟ الأخضر. شكرا. لا طبعا اللون الأخضر نسبة إلى الخضراء والمنتخب الوطني، ولو أنه اللون الأبيض هو اللي يخلي المنتخب الجزائري يتفائلوا كثير باللون الأبيض. لكن هذه نقطة قوة المنتخب الجزائري، هي الحب بالدرجة الأولى، حب الوطن، حب هذه الألوان اللي خلات المنتخب رغم أنه من الناحية الفنية ما عندوش إمكانيات كبيرة مقارنة بمنتخبات كبيرة جدا، ولكن هذه الحرارة خلاته يتحدى كل المنتخبات. يحيى نظن باللي دقيقة برك كوبي واش حكيت؟ ضغط يا جني الناس يا انت جني الناس. الله لا عنده الحق. معليش نغسل الوتيره. بيان سور خويا تفضل. كيف شاهد اشرب حاجة خويا، كان الماء تما. تفضل. لكن سي با نورمال كاع سيدو. الكثير يعرف عنتر فقط مع المنتخب الجزائري، ولكن يحيى شخص بعيدا عن كرة القدم، كيفاش هو؟ نظن أنا سيدي كحل دوش. كاش ما صار هذا. Allez, on reprend. قلنا إذن يحيى أنه faut qu'on se concentre. Attends, ça y est. C'est bon. أنا ذكرت لك تحكي. والله. كصوتي سيبالي سيد. قلنا الكثير يعرف يحيى عنتر كلاعب فوق الماء. La bouteille blanche هذيك. La bouteille blanche, la grande. Voilà, هذيك. لو كان جال فم. حكيم ارحم بابك خلينا نكمل هذا اللعبة. روح تفضل. إذا نعود إلى هذا الحوار ونقول بأنه الكثير يعرف عنتر يحيى كلاعب، ولكن في خارج الميدان كيفاش يعيش حياته اليومية عنتر يحيى؟ صافا نورمال كان تحملنيش بلون كيفاش هذه كيف؟ émission جديدة درتو émission جديدة. لكن مش نوع فهمني بعد حبيت نفهم. كنت راح نرقد غسلت شلت هكا برك. سي با بوسيبل. سي بون نقدر امور نورمال خلينا نكونسونطريو سيدي. هذا راح لي تراك الله راح لي. عندك نجمو فيلمي أكثر. كنت انا بغيت ندوش من قبل. سؤال مهمة. إذا كنت أنا ماشي أنا وأنت ظنيت باللي أنا كون جيت نعرفك بيان أني قلت لك كلمة. كون جيت نعرفك كيما هو أني قلت لك بزاف راح لي في البسيكولوجي درك. نسقسيك سؤال آخر. واش رايك تشوف التلفزيون الجزائري؟ نشوف التلفزيون الجزائري. يعني ترى تعجبك حصة كاميرا مخفية؟ شو نضحك نشوف. بلا رمضان الجاي ان شاء الله رانا رايحين نضحكوا معاك الجمهور الجزائري قاعد يضحك معاك، درنا لك كاميرا مخفية. ما فهمتش ولا عنتر يحيى كان يضحك معايا ولا عليا. اي بورطون سمانه وانا نوجد في الاسئله. اليوم عرفت باللي مهنه صحفي ماشي سهله. سلام.